الكحة عملية وقائية للجهاز التنفسي من أي حاجة بتعوق عملية التنفس، وبتكون عبارة عن شهيق كبير متبوع بطرد الهواء الموجود في الجهاز التنفسي، وبيكون لها أسباب كتيرة، يا إما نتيجة عدوى سواء بكتيرية أو فيروسية أو فطرية أو طفيلية، أو نتيجة حساسية أو أزمة، أو نتيجة إيريتانت أو مواد ملهبة للأغشية المخاطية واللي بتسبب التهاب مزمن للشعب الهوائية كرونيك برونكايتس، أو نتيجة دخول الطعام أو الشراب للمجرى الهوائي زي في حالات صعوبة البلع والقيء أو بعد التخدير، وفي بعض حالات الكونجستيف هارت فيلير أو احتقان القلب وخاصة في الجانب الأيسر من القلب نتيجة ضغط القلب على الشعب الهوائي. الكحة بصورة عامة ظاهرة طبيعية وصحية لحماية الجهاز التنفسي، لكن لو زادت بتكون مؤشر لوجود مرض معين. أوقات صاحب الحيوان خاصة في القطط بيفكر الكحة إن هي حالة قيء أو طرد لكرات الشعر. حالات الكحة لو استمرت أكتر من 8 أسابيع بتكون حالات مزمنة. أوقات بتكون الكحة جافة أو مصحوبة ببلغم، وأوقات تكون مصحوبة بخروج دم زي أوقات الالتهابات الشديدة والخبطات والأورام. ممكن تظهر الحالة بعد رحلة طويلة أو بعد الجرومينج أو قص الشعر أو الاختلاط مع حيوان مصاب. مع فحص الحيوان بيكون في تغير في جهد الحيوان للتنفس، أو بيكون نفسه قصير، أو استخدام البطن للتنفس اللي هو بنسميه البيلي بريثنج. وجود إفرازات من الأنف والعين بيدل على وجود عدوى مصاحبة للكحة زي الكناين انفكشوس ريسبيراتوري ديزيز كومبلكس، وبيكون عبارة عن أكثر من ميكروب مجتمعين مع بعض أو واحد منهم لوحده. يمكن للطبيب تحفيز الكحة عند الفحص عن طريق جس الحنجرة، وده بيوضح ولو بصورة بسيطة مكان المرض إذا كان في الحنجرة أو في الرئة. الطبيب بيستخدم ساعات السماعة على الحنجرة لو شاكك في حالة معينة زي شلل في عضلات الحنجرة، أو بيستخدم السماعة على الرئة أو القلب. الكحة بتكون رد فعل تلقائي نتيجة وجود مستقبلات في الحنجرة وبالعوم بتبدأ في العمل في حالة وجود جسم غريب عشان تطرده. ممكن أسبابها وجود مشكلة في المجاري الهوائية زي الحنجرة والشعب الهوائية أو الرئة أو القلب. العلاج بيكون عن طريق السيطرة على السبب وعلاجه زي علاج الكونجستيف هارت فيلير وعلاج اللانج وورم باستخدام مضادات للديدان المناسبة، وفي حالات الالتهابات البكتيرية باستخدام المضاد الحيوي المناسب، وممكن استخدام أدوية لتثبيط الكحة خاصة في الحالات المزمنة غير النشطة أو الحادة.